عباد الله لمعروف أو لمعروف له فرجاؤه خائب، ومن حدث نفسه بكفاية غير بكفاية له فحديثه كذب، لا يغيب عن علمه غائب ولا يعذب عن نذره أذب، وما يعذب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. إليك وإلا لا تشد الركائب، ومنك وإلا فالمؤمل خائف، وفيك وإلا فالأراضي مضيع، ومنك وإلا فالمحدث كاذب. سبحانه كل يوم هو في شأن، علم سبحانه كل يوم هو في شأن، يغفر ذنبا ويفرج قوما ويرفع قوما ويضع آخرين، يحيي ميتا ويميت حيا ويغفر ذنبا ويعذ من يشاء ويذل من يشاء بيده الخير. سبحانه كل يوم هو في شأن. سمع نداء يونس في الظلمات واستجاب لزكريا فوهب على الكبر يحيى هاديا مهديا، أزال الكرب عن أيوب وألان الحديد لداود، وسخر الريح لسليمان وفلق البحر لموسى، وشق القمر لمحمد ونجاه وبنو أهلج قومه، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم إنه الله الرحيم الودود. من تقرب منه شبرا تقرب إليه زراعا، ومن تقرب إليه زراعا تقرب منه باعا، ومن أتاه يمشي أتاه هرولا، سبحانه بابه مفتوح ولكن من ذا الذي يدخل، سبحانه بابه مفتوح ولكن من ذا الذي يدخل. سبحانك علم ما يكون وما سيكون وما لم يكن لو كان كيف يكون، علم الحي والميت والحاضر والغائب والسر والجهر والكثير والقليل، علم الردب واليابس، السر عنده النجوى عنده جهر والسر عنده علانية. سبحانه كل يوم هو في شأن. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار، تتكتم الجمائر على مستودعات الأرض.